مهمين هما تاع لي بروبليم دي ريسك ماجور. عندنا بروبليم دي ريسك ماجور تاع لي زينونداسيون، وثانيا تاع لي بروبليم دي مالادي ترانسميسيبل. اولا بالنسبه لي ريسك ماجور تاع لي زينونداسيون، على بالك يا سيدة الوزيره طلعت الصباح واحد البلاتفورم هكا وتكلمنا على الواد تاع بوسعاده. انا جو مو دوموند كومون un arrêté qui interdit formellement l'exploitation du sable alluvial في une zone interdite باقي الى يومنا هذا مازال يخرجوا في الرمل تاع الواد. وزادوا اكثر من ذلك فتحوا الواد، فتحوه يعني ولا بروبليم تاع دوك يفون ديفيي لو كور دو الواد. اي سا سي اناميسيبل. ما راني نهضر فيها ونقول فيها وانا مسؤول على كلامي. اذا انا غدوه لو كان يتحول الواد وانا نقولها دونك واش كنت عامل المسؤوليه يعني. هذه واحده. دوزيامون كاين بروبليم نتاع لو ديفيرسمون دي زو يوزي دو الواد. سي ان واد كي ايريغ اون بالميري ولا بالميري هذه ابروفيزيون اون كولتور ماريشير اون بارتي دو لا فيل دو بوسعاده. شي با ميدسان بصح اللي ميدسان على بالهم. كاين لي بارازيت، كاين لي مالادي ا ترانسميسيون هيدريك. كيفاش النواد كيفاش عند كارتي إليسيت ديفيرس يعني لو يوزي في الواد كيفاش يصرا. وهذا الواد هذا يفاليدي اون دوزيامون. تروازيام بوان كاين مشكل نتاع لا بوليسيون دو لا ناب. لو شون كابتون تاع لا ريجيون دو بوسعاده كيقولوا بوسعاده بحكم مكان جا في زون اغريكول وين فيها لا كولتور يعني انتونسيف ويستعملوا لي زونغري ويستعملوا لي زانترون هذوك اغريكول. حنا moi-même جي اونكادري ماستر ولقينا فيه لا ناب، لقينا فيها لي نيترات سور اون بروفوندور دو بريسك 200 متر. هنايا كي نقولوا النيترات معناتها راه كاين حوايج اخرى. انا جي اناليزي ان بارامتر بالك راه كاين. انا جو دوموند اون اكسبرتيز اون ايتود جو شوفوا لنا لا فينيرابيليتي تاع العراق تاعنا. باسكو نقول لكم يعني سي انادميسيبل. يستعملوا لي زونغري، يستعملوا تو لي دونك يا خويا لازم اكسبرتيز سبحان الله. بون كاين صباح سيدة الوزيرة زارت جناب القزاوي صح بوسعاده. بون نتكلم على بوسعاده شويه. بوسعاده اللي يكون لكم يطور لوازيز لا بلي بروش دالجي. انايا البروجي هذاك نتاع اللي شفتوه صباح في جناب القزاوي في جناب الجزاوي شفتوه. دونك انا ماذا بيا لو كان نكون ليكستونسيون ديال الكوردون دونار. كاين كوردون دونار كي ايتي اكسبلوتي فما نديرو اون نوفيل بالميري باسكو لا بالميري اكتويل elle est phagocytée par les tissus urbains. Elle est complètement phagocytée. وديجا هنا بالمناسبه نتكلم السيد الولي نقولوا بلي راه هذيك لا بالميري راه يبنوا فيها بطريقه عشوائيه. معنا باليش هنا كيمون ومن بعد يصير لنا مشكل نتاع كارتي إليسيت او كور دو لا يعني فهمتوا في وسط لا بالميري. والوضع وراكم شايفين وعارفين ما كناش نضربوا. الوغ لازم لا بالميري دون لا بروتيجي. واذا كان ما بروتيجاش نديروا سيدي ان بلان دوربانيزاسيون، نديروا ان بوست وين الشوارع تكون دايره وتكون كذا وتكون كذا غدوه يولي مشكل. وداير نقول لكم على حاجه اخرى، هذوك اللي مساكن ثما يعيشوا في الزويزين تاعهم في الساقيه. اذا شوف في الساقيه ثما سي ان بروبليم يعني كبير. دونك ماذا بيا بون هذا لو كوتي نيجاتيف. نشوف لو كوتي بوزيتيف. انا ماذا بيا لو كان اون فاكري نوفال بالميري هام يطلعوا كيف النخله يطلعوا فيها للجزائر بوركوا با يعني trouver un financement pour restaurer la palmeraie de بوسعاده en créer une autre pour يعني على الاقل بها تبقى الهويه تاع المنطقه هذه. كاين نقاط كثيره يعني حقا وحنا نقول واحد الحاجه والله شوف احنا درنا احصاء كاين دراسه جامعيه درنا احصاء لقينا 22 نوع نتاع النخيل بوسعاده وكاين انواع موجوده فقط في بوسعاده. وفكرنا ان نعاودوا نديروا بالطريقه هذه تاع التكنولوجيا لا بيوتكنولوجي كومون يعني كريي بار هذا لو سيستيم تاع كولتور ان فيترو كيفاش نعاودوا نحيو هذوك يعني لي زيدي كاينين. بصح وشنو هو درنا كونفونسيون مع بلديه بوسعاده ماذا بينا حنايا نجسدوها بين الجامعه وبين البلديه ونلقاو تيرا طونطونط. وماذا بيا تكون لا بيبينيير هذه راح نديروها ثما في البارك سيتادا تكون موجهه خصيصا لهذا وتستغل من طرف طلبه الجامعه السيله والاساتذه نتاعهم
pour au moins يعني sauver les espèces يعني menacées de disparition. دونك هذه تقريبا النقاط اللي حابين نتكلمها. كاين حاجه اخرى يا سيدي الوزيره، وقت الفرصه هذه في البارك سيتادا ماذا بينا كمان الميزون دو لونفيرونمون. ميزون دو لونفيرونمون خاطرش كاين ثما في بوسعاده كاين الله يبارك كاين الشباب وكاين يعني كاين وعد. وميزون دو لونفيرونمون دونك بورا يعني ايدي à la sensibilisation et l'éducation environnementale. تقريبا هذه النقاط اللي حبيت نتكلم عليها، وهذه ان شاء الله تلقى يعني ان شاء الله استجابه من طرف سيادتكم، وشكرا.